السلام عليكم خوتي المغاربة، مرحبا بكم ومرحبا بالناس جداد اللي التحقوا بقناة بغيت نخدم. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. وكيف تنقولوا ديما، فضلا وليس امرا انكم تشجعونا بالاشتراك وتفعيل زر الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. مرحبا بكم في هذه الحلقة المتميزة. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الاستمارة تاع الترشيح للعمل مع لا سوسيتي جينيرال، اللي هي بنك الشركة العامة. هو البنك اللي معروف على الصعيد الوطني. كنعتذر على التأخير لعدة أسباب، أنني كنت مشغول هاد الأيامات. داكشي علاش ما بقيتش لحد الفيديو تقريبا على ما أظن شي 3 أيام هادي. ولكن إن شاء الله غادي نقلح لكم فيديو جوج فيديوهات في النهار، ابتداء من هاد السيمانة إن شاء الله. إذا مرحبا بكم ونشوفوا كيفاش نعمروا هاد الاستمارة هادي. ورابط تاع هاد الاستمارة غادي تلقاوه إن شاء الله في صندوق الوصف. إذا من بعد ما تضغطوا على الرابط غادي يجيبكم لهاد الصفحة هادي اللي كما كتشوفوا، اللي هي تاع لي كونديداتور. هادو لي كونديداتور سبونطاني، يعني بالنسبة للناس اللي غادي يدفعوا لهاد الشركة هادي. هاد الشركة هادي دايرة واحد لوفر تخدم الناس، لأن كما كتعرفو في الأرناك ضروري تيكونو لي بوست ديما تيتشونجاو، ديما تيحتاجو ناس، لذلك تيقدمو عروض العمل. إذا في هاد الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو كيفاش نعمرو هاد الخانات خانة بخانة إن شاء الله. إذا على بركة الله. كيف قلت لكم، من بعد ما كتضغطوا على الرابط غادي يجيبكم لهاد الصفحة هادي كما تشوفوا هنا. كونديداتور سبونطاني، اللي يحب يقرا هادشي مرحبا. Vous voulez mettre votre expertise, votre compétence et votre disponibilité au service de nos clients. Nous cherchons des collaborateurs motivés pour le développement de nos activités. إذا هذا هو المهم، يعني هنا عندهم خصص. Vous pouvez répondre à l'une de nos offres dans la page dédiée ou nous envoyer une candidature spontanée. يعني كاين جوج طرق، يا إما كتدفعوا لهم عن طريق الموقع يعني عند هاد السيت هذا، ولا عن طريق الجيميل اللي تيحطوه هما في الأوفر. يعني عن طريق الجيميل كتلوح فيه السي في تاعك و ليتر دو موتيفاسيون. وللإشارة فقط، بالنسبة للسي في و ليتر موتيفاسيون ولا أي دوكيومون كما بيكون، خاص يكون على الصيغة تاع بي دي اف. هادي كنقطة خاص ضروري كيما بغا يكون هاد الوثيقة هادي خاصها تكون بصيغة بي دي اف. إذا نتوكلو على الله ونبداو. إذا أول خانة كتشوفو الريفيرونس دو لوفر سي فو ريبوندو أ اون اوفر، يعني واحد الريفيرونس تيكون في الباج تاع هاد لا سوسيتي جينيرال بالنسبة للأوفر اللي دايرين هما. هنا ما إلا ما كانش ريفيرونس لا يهم، لأن كيف تتشوفو بالنسبة لهادو اللي فيهم الجامي هما اللي امبورطون، يعني هما اللي مهمين. هادو هما اللي مهمين. إذا هاد الريفيرونس حنا معندناش ريفيرونس، إذا غادي ندوزو ديريكت للإيمايل. إيمايل أدريس، نديرو الإيمايل تاعنا ديما خالد باري جيميل بوان كوم. تيب دو كونديداتور، يعني وانت فهاد طلب العمل واش بغيتي دوز ستاج ولا بغيتي عمل. عفوا، إلا كنتي بغيتي ستاج غتكليكي على ستاج، بغيتي أومبلوا يعني بغيتي تلتحق بالعمل بهاد الشركة هادي أو هاد الباك هدا غادي دير أومبلوا. حنا غادي نديرو في هاد المثال أومبلوا. فوتخ تيليفون، يعني غادي دير التليفون تاعك إلى آخره. شوف المهم التليفون عندكم نتومايا كمثال وصافي. هنا فوتخ ميساج، يعني هنا كنتو كتكتبو شي رسالة عبارة عن بحال شي رسالة تعريفية، يعني كتقدمو فيها راسكم
وبطبيعة الحال كتشكر هاد الشركة هادي على هاد الأوفر هذا. ما بغيتوش لا يهم، يعني ماشي ضروري أنك تعمر هاد الخانة هادي. هنا لي دوكيمون لي كاين هنا، كاينة فوتخ سي في، فوتخ ليتر دو موتيفاسيون، أوتخ دوكيمون. يعني هنا فوتخ سي في يعني السي في تاعك، وكما قلت لكم يعني ضروري خاص يكون بالصيغة تاع البي دي اف. يعني هنا غادي تيليشارجيو السي في تاعكم. هنا فوتخ ليتر دو موتيفاسيون يعني الرسالة التحفيزية. وكيف ديما راه غادي نخلي لكم واحد المثال في صندوق الوصف. بالنسبة لدوك لي بارونتيز بين قوسين، نتوما تتحيدو دوك الجمل وغادي ديرو نتوما البوست اللي بيتو. راك فهمتو كيفاش؟ يعني دوك بين قوسين ماشي تصيفطوها هكا كوبي كولي، لا، دوك اللي كيكونوا بين الأقواس دوك الجمل غادي تحيدوهم، وبالنسبة تشوفو نتوما البوست اللي بيتو ان شاء الله تخدمو فيه وتكتبوه تماك. هنا اوتخ دوكيمون يعني بحال عندك شي اتيستاسيون دو طرافاي، عندك شي ديبلوم اخر، يعني راه تزيدو هنا، يعني راه تضيفو هنا. فهمتو كيفاش؟ وراه كاينين لي سيت تاع تحويل الصيغ الى بي دي اف، ومن بينهم اي لوف بي دي اف. راه معروف هاد السيت هذا، راه غادي نتطرقوا ليه دابا ان شاء الله باش تشوفوا. ها هو اي لوف بي دي اف، حتى هو الرابط تاعو ان شاء الله راه غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. هاد السيت من بين لي سيت اللي هما زوينين بزاف، يعني سواء كنتي بغيتي تحول من البي دي اف للوورد، ولا من الوورد للبي دي اف، ولا الاكسل. المهم هاد السيت هذا راه غتلقاو فيه كلشي. I love PDF. إذا كما تتشوفوا هذا هو السيت. ها هما اللي هنا فوسيوني بي دي اف، ديفيزي بي دي اف. هنا وورد اون بي دي اف، يعني كنتو بغيتو تحولو من الوورد للبي دي اف، ولا من الباوربوينت للبي دي اف، ولا من الاكسل للبي دي اف. هنا الا كنتو بغيتو تموديفيو على شي بي دي اف. هنا بي دي اف او من جي بي جي، يعني بغيتو تحولو للصورة. كذلك هنا الصورة البي دي اف. هذا من بين المواقع الزوينة بزاف. الرابط ان شاء الله راه غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. اذا قلنا من بعد ما كتيليشارجيو هاد الوثائق هادو، ميرسي دو ليغ لو كود ريلاتيف ا لا لوت كونتر لا كوريبسيون. المهم هادو من بعد بحال الشروط اللي بغا يطلع عليهم يطلع عليهم، يكليكي على هنا غادي يخرجو في الشروط. المهم الا كنتو بغيتو تبقاو الشروط ما كنتوش معتمد، غادي تكليكيو على جابيست افوار بري كونيسونس اي مونغاج ا ريسبكت لو كود انتي كوريبسيون سوسيتي جينيرال. هنا كابتشا غادي ديرو كابتشا. هنا غادي ديرو كابتشا هي 2+2 اللي هي 4، عفوا اللي هي هنا 4. ومن بعد تديرو اونفويي. انا قال لي سو نيميرو دو تيليفون ني با فاليد، يعني تيقول لك دينا التليفون عندي انايا راه ما سميتو ما ما صالحش. المهم حنا نجربو شي سميتو شي رقم تليفون بحال هكا كمثال وصافي، ونديرو اونفويي. تيقول لي السي في. انا كيف قلت لكم ضروري السي في بالنسبه للخانات اللي فيهم النجمه راه ضروري تعمروهم. المهم من بعد ما تديرو اونفويي راه تيقول لكم شكرا على ارسال الطلب بكم، ان شاء الله سنحاول الاتصال بكم. خوتي المغاربة كيف تنقولو توكلوا على الله والإنسان ما يقنطش. وهاد الحلقة أنا فينا تالي إن شاء الله. دعمونا بزر تاع الاشتراك وزر الإعجاب، وكذلك بلي كومونتير، علاش لا. ومرحبا بكم، والله يوفق الجميع، وإن شاء الله ما يكون غير الخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.